القط المتسكع، كثير النوم، كسلان كسلان، لا تنام، قوم. التحدي مالته جاهز؟ ذهوبة جاهزة للتحدي؟ جاهزة. تشوتشو الكسلونة جاهزة؟ اي تشوتشا كسولة، كلبة بالايباد مالتها بس نايمة. تحدي مالتنا شنو ذهوبة؟ تحدي راح نرسم شيء وتاخذونه. لازم اليوم التحدي تشوتشو وذهوبة عندهم ورقتين رسم، يرسمون الاشياء اللي هم حابيها وعلينا احنا نعرف الاشياء اللي هم راح يرسموها. جاهزة تشوتشو؟ تشوتشو با عليك شوي هيتي، جاهزة؟ يلا نبلش نشوف رسم تشوتشو وذهوبة شلون راح يبدون بالرسم. وما زال الرسم مستمر، بس تشوتشو هواي رسمت. تشوتشو على كيفك، مو وايد ترسمين، انت راح تنتقمين اليوم. خلي يكملون ونشوف الرسمات مالتهم ونفتهمها، لازم احنا نعرفها بدون ما يقولون هم. كملناهن. الله، هاي رسمة ذهوبة وهاي رسمة تشوتشو. خلينا نشوف تشوتشو شو راسمة. فر الرسمة هيك. هاي شنو هاي؟ هاي مال Among Us؟ هاي هاي بيبسي. لا تحكين، لا تحكين، أنا لازم أكتشف، أنا أكتشف، لا تحكين، أنا أكتشف. هاي رسمة تشوتشو. طبعا أكو شغلات عرفتن وأكو شغلات لا، بس أحلى شيء هاي الرسمة باعولها. شوي ال focus، مو تشبه Among Us هذا من هاي يموت؟ لحظة. أعرفها، عرفتها. نجيب رسمة ذهوبة. ذهوبة ساعديني شوي افتح الرسمة مالتك، واخر ما تشوتشو افتهمناها. ذهوبة أنا ما شايفها بس شيء أكيد رسمتها. واو. شنو هذا؟ أنا ما أدري. كاتب عادية، عرفتوه أنتوا هذا. لا، بس لا. ذهوبة هواي راسمة. ذهوبة أجرمتي اليوم، هواي راسمة شغلات، هواي رسمتي شغلات يا ذهوبة. طبعا خلينا نشوف قاعد يحجون، ممنوع ذا أنا افتهمهن. هاي شغلات هو ذهوبة أنا ما أعرف تركي. هاي هناك كاتبة كلمة، شنو هاي الكلمة؟ أقولها؟ شو يقول؟ ما أعرف أنا. شنو؟ يعني شنو هاي التوكا؟ يعني قراصة مال الفراولة. لا. قراصة مال الفراولة شنو؟ لا. لا عاد ما ليش؟ قراصة مال الشعر؟ لا، هاي بصف الفراولة أكيد ناكلها. هاي التوكا شنو؟ توكا قراصة مال الشعر؟ ها قراصة. أوكي يلا صارت جاهزات؟ نروح نجيب المشتريات اللي رسموها. نعم، نحن نطفن. شنو؟ شنو؟ شنو هذا؟ هاي عرفتها. أنا أشوفكم إياها. هاي عرفتها. هاي عرفتها. مبينة سهلة، سهلة. هسه أجيب لك إياها وتشوفها. أنا كملت بعد، ما يصير تزيدين رسمات. دن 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 دن. عرفتيها تشوتشا؟ دن دن دن. تشوتشو لا هو جاهزين نروح للمول نجيب الأشياء؟ جاهزين. قمزة واحدة نقمز. اجينا للمول نبلش نشوف شنو اللي راسمته تشوتشا، نشتري اليوم واللي راسمته ذهوبة. Let's go. İşler iyice kötüye gitmeye başladı. Ciğerlere bulaşınca süreç başlayınca neyse ya atlattım ama ara ara yine böyle korkular oluyor. Ama mutlu راح نفوت للماركت نشوف الاشياء اللي راسميها، نحزرها ونشتريها. هذا هو بس راسمة لنا. أول رسمة فراولة، ناخذ فراولة. هسه نروح نشوف تشوتشا. يلا. دوريتوس. شوف كسرت القاعدة، المفروض التحدي أنا عفوا ما راح رسمته هذا، أخذته. يلا شوشة بقالها فد شيء، حسب ما أعرف هذا الشيء اللي راسمته اللي هو مربع أظن يعني كاكاو شوكولاتة؟ ايش هذا؟ بدون تعيين اسم، بدون اي شيء، انا اجيب لك شوكولاته. يلا تعالوا. شوكولاته، شوكولاته. Okay. لا، تريد شوكولاتة بيضة بس ما شوكولاتة؟ عرفت ترسمها. لا ترسميها بيض، ايش مسوي فيها جوزيه؟ هاي واحده. اللي اعرف هذا شنو هو؟ معطر مال جو، بخاخ مال ايد. شنو هذا؟ هذا شنو هو؟ ما اعرف. ما ممكن أعرف. سؤال، هذا شنو هو؟ هذا. لا، هذا بيبسي. هذا بيبسي؟ ليش حاطت لي هاي البس بس؟ يلا بيبسي على كل القصبة هاي. لا، صح، كاتبه والله، بس ما فهمت، كاتبتها غلط. بعد هاي الشغلة الصغيرة، حزروا شنو هاي الشغلة؟ هي لو نفاخة لو مصاصة؟ مصاصة. طبعا قائمة مال تشوتشا شبه خلصت، وقالها بس dondurma. جيب موطة. شنو هاي الرسمة؟ هاي كيكة؟ منها كيكة. تخيلتها تبسي اني. هاي كيكة؟ ما اعرف. التحدي هي سوت، هي الناجحة بيه مو أنا. انا شوف والله رسمة ذهبة ما طول بعدنا هنا شايف شغلات. ذهوبة. ها اي والله صحيح راسمة كيكة، بس شوف الرسمة زياد حلوة جايبتها. هاي وردي، انا بالبنفسجي. بنفسجي صحيح والله صحيح، دا يساعدوني هواي، صح بنفسجية هاي. هاي مال ذهوبة، واظن ذهوبة ساعديني شوي. هذا شنو هذا؟ هذا شيبس هذا. ها شيبس. اي وهاي موطة؟ هاي موطة؟ كنت بالتحدي كل شيء. Okay. جبنا شيبس مال ذهوبة، كنا داخلين بالنوعية. الكندر. Let's go. طبعا هسه خلصنا الطلبات، بقت بس الوجبات السريعة اللي هم راسميها. KFC King Burger راح نشتريه. موطن؟ بقت الموطن. ليش ما نخلوها اخر شيء؟ نشتري ونرجع نشتري، او يلا نشتري حتى لو موطن نجمدها بالبيت. يلا امشوا وياي. طلب كمان. يلا؟ Teşekkür ederim. طلب تشوتشا كمل، روح شوف طلب ذهوبة. آخر شيء برسمة ذهوبة البيانو. يلا نروح ناخذه. آخر شغلة. البيانو صار جاهز. بيب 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 بيب. بابا. شوي ها مالته شد ثيابك. اي والله ما دعم تشتغلين فيه. قال شكرا بابا. هذا هو كل شغله حبه. طبعا المول مسدود، يبيعون سفري، لكن قدامنا هنا البلاد راح نقعد ناكل. تشوتشا عصبت، كانت جوعانه. بعدين نكمل لكم الفيديو بالبيت. ما يداريها، انا اشوف تصوير. لا ما يداريها، شوفه ما يداريها ابد. Bir tane aynen. ها؟ شوفي شنو هاي؟ اوه dondurma. طبعا الجو هنا هسه. ها شوفي طيبة ولا مو طيبة؟ بتعطينا رايك حمد، اذا مو طيبة انا ما اشتري. نشتري لو ما نشتري؟ ها شنو هاي؟ معمل قاعد. ها قولي طيبة ولا لا؟ يعني تنصحيني اشتري منها؟ مريم انت شنو راح تاخذين؟ ها؟ شنو؟ كيفك اي شيء. حاول فد شيء مشكل او هيك شيء. Bir tane kaşık. Oradan. واخيرا رجعنا للبيت. طبعا هاي اللعبة اشتريتها شوشة. لا، ال pop it. كوكي. بس راسها فتحتها ما انسوى. اشوف. اوه، هاي الرسومات، هاي الرسمة قلت لكم عليها، رسمه مال ذهوبه بيانو. هاي الاشياء شوشو، ذهوبه، ذهوبه، شوشو، ذهوبه، ذهوبه، شوشو، شوشو. لا، مو أكيد. كندر مال ذهوبه كندر. Wow، okay، نختم الفيديو، نختم الفيديو. شنو؟ هن ذول مالات الذهوبه، مالات كافيه. هسه اكو فد شغله، خلينا نفتح هذا البيانو نشوفه مال ذهوبه. شنو أبي؟ شلون؟ خلينا نشوف. بس ما بات. ذهوبه، انا ساعد بابا. ما انت بات وين؟ شغله، حلو. شنو الشنو؟ هاي يا ميكروفون، راح نشوف الميكروفون ذهوبه. الميكروفون وين يحطوه؟ ولا خاف ولا. الو الو، بيدك مو هذا شيء. الو الو الو، اكو صوت يطلع منه. الو. خليني اسوي هذه. انت اغنية، انا اسوي. يلا يلا، دق انت توشه. خلينا نختم الفيديو هذا هو تشوشو. بنهاية الفيديو شو نقول لهم؟ لا تنسوا like والاشتراك. Bye. Bye bye. Bye bye.